كيف حالك يا بني سمير؟ الحمد لله وفي صحة جيدة. لماذا لم يأتي عامر معك؟ إنني مشتاق إليه. لقد أتيت لهذا السبب، أريدك أن تساعده في الطريقة الصحيحة في المذاكرة، فهو لا يعلم شيء. لقد أتيت في الوقت المناسب. إنني الآن أقوم بدراسة الطريقة المثلى في المذاكرة، وسأخبركم بها الآن. سلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. اليوم الدرس معانا بيكون من أهم الدروس في السلسلة الحالية. طبعا ما بندخل في موضوع الخرائط الذهنية إذ نذكرها بالأخير، ولكن اليوم الدرس بيكون أهم درس في السلسلة. طبعا ما دار في الحوار السابق، الموضوع يدور حول الطريقة الصحيحة في المذاكرة وكتابة الملخصات. بمعنى يعني حبيت تذاكر، سواء كان بأي طريقة، بالطريقة الموجودة معك الآن. نفترض أنك يعني تذاكر معك كتاب بتقرأ، تحتاج تعمل ملخص عليه لتكتمل المذاكرة الصحيحة معك. طبعا بنتكلم اليوم بأهم نقطة، طبعا قد يكون النقطة هذه ما فيش أي حد تطرق لها بالسابق لأنها مستجدة كليا. بنتكلم فيها. طبعا تابع الفيديو الأخير لأجل الاستفادة الكاملة من الدرس بالكامل. أعتقد أن هذا الشرح بيكون أفضل هدية تعطيه لأي حد بيكون يحتاج المذاكرة لأي شيء في حياته، سواء كان في مراحل جامعية، مراحل دراسية ابتدائية، مراحل ثانوية، كل المراحل. بيكون هذا الدرس يعني غذاء مستجد. يعني حتى احنا بالنسبة لنا هذا الموضوع مستجد، واحنا بنتذكره مع بعض ونتدرب عليه، لأنه الحقيقة والواقع أصبح هكذا. فإحنا نذكر أنفسنا أولا، ونذكر كل من بيتابعنا أن الموضوع هذا جديد ولازم ننتبه فيه، وهذا بيساعدنا بشكل كبير جدا. بنعرف أيشه. طبعا الموضوع المذاكرة طبعا بندخل في شوية أساسيات بس بعدين بندخل في الأشياء الفريدة والجديدة، بحيث أنه نتمنى الكل يشاهد لنا لأجل يستفيد كل الخطوات وكل المراحل. الطريقة المثلى في المذاكرة إن احنا نمسك الكتاب أو المادة التي احنا نحتاج نذاكرها، بنفتحها ونعمل عملية قراءة سريعة. يعني القراءة السريعة البعض قد يستغرب إيش معنى قراءة سريعة، إيش الأمور هذه قراءة سريعة. طبعا البعض يشاهد أفلام أو مسلسلات ويشاهد مثلا الترجمة، وتلاقيه إنه بيقرأ مثلا سريع. هذه القراءة السريعة إنك تقرأ بشكل سريع، تعرف الملخص حق الخاص بالكتاب بصورة كاملة، وتعرف تتصور تصور على إيش يحتوي الكتاب وإيش المواضيع والعناوين الذي بيتمحور حولها هذا الكتاب. جميل جدا. بنقرأ قراءة سريعة، بنرسخ مفاهيم. المفاهيم هذه تنكتب. احنا عند قراءتنا القراءة السريعة للكتاب بنعرف إيش المواضيع التي نحتاج بنكتبها سواء كانت بخرائط ذهنية أو بدون خرائط ذهنية. بالأخير قد يكون الخرائط الذهنية بنعرف كيف نختار البرامج الصحيحة 100% للخرائط الذهنية، والذي بنستفيد منها كبيانات في الخرائط الذهنية نفسها للمدى البعيد. بنتكلم عنها في الدرس القادم. لكن الآن الذي بيهمنا هي الطريقة الصحيحة في المذاكرة. نعمل قراءة سريعة. واحد، حلو، عملنا موضوع القراءة السريعة من أجل نستفيد من العناوين ونلخص المفاهيم. جميل جدا. ما تبدأ تكتب. إذا حبيت أنك تبدأ تكتب لازم تقرأ قراءة قبلها. إذا أنت كتبت من دون أي شيء مترسخ في قلبك، طبعا الأغلب يعني لو طلعنا في بعض مفاهيم القرآن ما ترسخ في قلبه بيكتبه. معنى يعني سواء كان في عبر، في أشياء في القرآن كان في معانا قصص وعبر كان ما ترسخ في القرآن في قلوبهم كانوا يكتبوه. إحنا بنبدأ نترسخ المعلومة في قلوبنا، بمعنى أن إحنا بناخذها ونتشربها. بعد ما نتشربها بنبدأ نلخصها، بحيث أن إحنا نكون على مستوى التلخيص في نفس اللحظة. هذه المعلومة بتكون مستدامة معنا، فلازم تكون شيء مرتب وشيء مدروس مسبق. شيء جميل. الآن الموضوع الأساسي والمهم الذي بنتكلم عليه اليوم، ألا وهو ضروري نتعلم الكتابة بالطريقة الجميلة. ليش الكتابة بالطريقة الجميلة؟ لأن الآن في العصر الحالي
بمجرد إن يكون خطك ممتاز قابل للقراءة، كل برامج عديدة جدا بتقوم بالتحويلها إلى نصوص مبرمجة. طيب تقول لي تمام حلو، نصوص يمكن نستفيد منها، شيء جميل. مش بس يعني بتخيل إنك ممكن تكتب برنامج، بمجرد إنك تكتبه في ورقة بيضاء، برنامج يعني بمعنى إنك تكون مبرمج، بمجرد إنك تكتب برنامج في ورقة بيضاء بشكل مرتب، بتعمل لقطة في الشاشة ويتحول هذا الكتابة إلى برنامج. طبعا أكيد أقول لك أكيد. طيب نحتاج وسيلة تساعدنا إن إحنا نكون خطنا جميل. في طريقة جدا جميلة، لو ركزنا فيها فقط، أقسم أنها بتكون شيء خرافي إلى أبعد حد. وإحنا بنكتب في رسائل، سواء كنا بنكتب في الجوال يعني رسائل لأحد الأصدقاء، أو كنا نكتب في الكمبيوتر، نعمل عملية طباعة بالكمبيوتر، نتخيل إن المكتوب هو خط يد، إحنا بنكتبه يعني اللهم أيدينا سريعة شوية هكذا، بنكتبه بنفس الشكل هذا. احفظ الشكل في مخيلتك، الشكل الذي بينكتب ويطبع، أنت بتطبعه سواء بالجوال سواء بالحاسوب. تخيل إنك بتخطه بخط اليد، تخيل فقط. يعني في البداية البعض يلاقي صعوبة، يقول لك إحنا ما نكتب خط جميل. فقط استخدم هذا التخيل، إنك عند كتابتك رسالة لأي صديق، رسالة لأي حد، كمبيوتر تطبع، تخيل أن الرسالة المطبوعة بالشكل الذي بتشوفها بعينك، إن الشكل الذي أنت بتخطه بيدك بس بشكل سريع، بطريقة اسمها طريقة الطباعة أو طريقة الكتابة بالكيبورد الشاشة الجوال. المهم إنها خط يدك، فركز فيها إن هذا خط يدك. فلما نجي نفتح، طبعا في معنا تطبيق اسمه سامسونج نوتس. طبعا الكل يمكن بيعرف الأيقونة حقه، هذه الأيقونة حقه سامسونج نوتس. لو نلاحظ سامسونج نوتس تنقر عليه، طبعا هذا التطبيق شيء خرافي إلى أبعد حد. طبعا نقدر نرسم فيه أشكال مثل ما بنلاحظ. طبعا مجرد أنك تحرك بالماوس إلى أي صورة، بنتكلم في موضوع، في درس منفصل عن فوائد استخدام القلم بالجوال في الأجهزة الحديثة. موضوع القلم أصبح شيء جنوني، يعني في آلاف الأشياء التي بنستخدمها بالقلم بشكل خرافي. طبعا هذه بيشتغل بشكل المؤشر الخاص بالكمبيوتر، في معنا شيء اسمه مؤشر، يعني انك تؤشر من دون ما تنقر عملية نقر، فبيعمل نفس العملية بالقلم. مجرد انك تأشر على شيء بيظهر معنا حتى الاشكال، مجرد انك تدي شكل مربع هو يقوم يعدله ويصلح لك بشكل مربع. واذا كتبت عملية كتابة بيقوم بتحويل الكتابة الى نصوص، شيء جدا جميل وخرافي. مثلا لو افترضنا اني تعلمت يعني بالطريقة التخيلية اني اكتب أشياء معينة، وهذا الكتابة بتكون جميلة. بنحاول إن احنا نتدرب على البرنامج بشكل مستمر. طبعا البرنامج جدا جميل. الإعدادات ممكن نعمل إيقاف السحب بواسطة الإصبع أو تفعيلها. طبعا هذا أنا بالنسبة لي أهم ميزة، إنه يكون اليد ما تتفعلش فيها الكتابة، بحيث إن اليد تنوضع في الشاشة بالكامل بدون ما بتقومش عملية الكتابة، فقط القلم هو الذي بيكتب، بحيث إنك تكون مرتاح وتحط يدك في الشاشة من دون أي كتابة لليد. طبعا هذا بالنسبة لي أنا أهم ميزة، يعني بحيث إن تكون الموضوع جدا جميل. طبعا الأكيد الأدوات التحريرية بتلاقيها بالأسفل موجودة، فيك تحذف وفيك مثلا تكتب. طبعا من الأشياء جدا جميلة جدا الذي يعني أنا أعجبتني بشكل خيالي، إن الشكل ممكن أن ترسم شكل معين ويقوم بشكل أوتوماتيكي بتحويله إلى الشكل الخاص فيه. يعني مثلا ممكن، طبعا احنا في أدوات التحليل كان في معانا يعني أعظم مشكلة، نحن كيف نستخدم برنامج يساعدنا في عملية تحليل النظام ورسم الأشكال، وبرامج عدة وأشياء يعني بتكون صعبة. الآن بهذا التطبيق كل شيء بيكون خرافي للغاية. يعني كل الأشياء التي بنعملها بنستفيد منها بمجرد إن احنا نقوم عملية كتابة نص. يعني مثلا الآن هذا أشكال، مثلا لو حبينا إن احنا نكتب مثلا كتابة نصية، لو جينا نوقف الأشكال ونجينا مثلا نقوم بعملية الكتابة، مثلا نكتب مثلا أي كتابة مثل ما ذكرنا، نحن بنتعلم مثلا نحسن الخط بحيث يكون الموضوع جدا جميل معنا. مثلا إذا حابين نحن نحول، لو لاحظنا مجرد إني كتبت الاسم صدام، طبعا كتب لي صدام، طبعا هو موجود بالخط الأبيض، بس تخيل كتب صدام، نقول له تحويل، حول النص المكتوب كتابة
إلى نص مطبوع طباعة. يعني الأشياء التي بنكتبها كتابة باليد بنحولها إلى إلى نصوص. طبعا إذا في أنت عندك إشكالية هو موضوع فقط إعدادات. مثلا لو حبيت إنك مثلا تكتب أي شيء معين، باب المثل مثلا حبيت تكتب عربي، مثلا لو حبيت الآن تكتب إنجليزي مثلا نكتب أحمد مثلا كتبنا أحمد، بنجي إذا مثلا حول النص إذا بنجي نلاحظ إنه حتى لو في معك إشكال في الإعدادات، مجرد إنك تقول تعمل إنجليزي، الأول كان عربي الآن بنقول له عملية إنه معانا إنجليزي، فركز لنا في موضوع الإنجليزي، فكتب أحمد. كان الأول في شوية لخبطة في موضوع العربي والإنجليزي، لأنه كان معانا الإعدادات عبارة عن اللغة العربية، الآن حولنا إلى إنجليزي، فعلا تعرف عليه إنه مكتوب أحمد وميزه ونقول له تحويل، وبيحول لنا النص المكتوب إلى نص مطبوع قابل للنسخ. طبعا أشياء جدا جميلة، يعني نعمل عملية رجوع لو حبينا في أي وقت من الأوقات. طبعا شيء جميل جدا جدا جدا. طيب مثل ما ذكرنا بنتعلم نحن ندخل مستوى الخيال، بحيث نحن نحسن خطنا حتى لو كانت بخط اليد، بيكون في معانا أدوات تساعدنا إن نحن نحولها من، يعني تخيل نحن بنكتب برنامج بنذكركم الأيام القادمة بنعمل كتابة باليد، نكتب برنامج، هذا البرنامج بيتحول إلى نصوص، يعني قابلة للنسخ في الكمبيوتر والجوال، وبيتحول إلى برنامج. يعني بنحول الكتابة باليد إلى برنامج، بيكون أشياء جدا خرافية ومواكبة إلى الأشياء الموجودة. وأيضا يعني بنتعلمها من بدري، إحنا بنتدرب من بدري. طبعا الناس الذكية دي تتعلم من بدري. الذي بيتعلم من بدري، تخيل إنك تعلمت من بدري وفهمت الموضوع، وعلمت ابنك وعلمت بنتك مثلا تحب تتعلم هذا الأمور، أنت مجرد إنك تديله المعلومة من بدري بيكون عندهم حب الدراسة، حب إنه المستقبل مش ضايع، لأنه في إمكانية حتى الذي تعبنا فيه نعمله نسخ إلكترونية بشكل مباشر. الخطوط بتتحسن بشكل جدا جميل، واستخدام التخيل الذي ذكرنا أيضا بيسرع الأمور هذه بشكل كبير جدا. كل هذه الأمور نحبذ إن احنا في الدروس القادمة نكون مستعدين فيها، لأنه كل ما بنقوله إن شاء الله كلام كبير، كلام فريد على مستوى العالم اليوم، بنتكلم فيه في كل المستويات. طبعا لو حبينا الآن نصدر مثلا الشغل الموجود، مثلا بنتكلم فيه في الأيام القادمة. أيضا لو حبينا مثلا نصدره كملف، نعمل حفظ كملف، بنحفظه مثلا كمايكروسوفت وورد، نتكلم ليش مثلا في أي مكان بنحفظه بأي اسم، مثلا في عملية اختبار احنا حفظنا بالمرة الأولى بنعمل فيها نفس الفكرة، مثلا بنحفظها في نفس المكان. اختبار مثلا 2. طبعا في معانا أداة بنذكرها بعدين في ملوك البرمجة، في بنك المواقع بدون إنترنت. في معانا أداة، طبعا هذه الأداة أيضا بتشتغل بدون إنترنت. طبعا موضوع بنك المواقع أيضا جميل جميل جدا. مثلا لو شفنا معانا محرر الصور، في معانا أيضا محرر الصور بيشتغل بدون، بنقدر نفتح الوورد ويتحول لنا الأشكال التي رسمناها إلى حاجة اسمها شيب في مثلا نجرب من أجل نستخدم الموضوع عملي. البعض يعني قد يشكك في المواضيع هذه وخايف إنه إذا عملها أو شيء من هذا الأمور، بس بناخذها بس للتوضيح والتأكيد. بنجي نأكد اختبار، مثلا احنا أي اختبار 2 الذي أخذناه، طبعا بياخذ كل الأشكال الذي احنا اشتغلنا فيها، بياخذها كلها وبيديها بشكل ما يسمى أشكال. طبعا البعض يقول أين هي موجودة، هي موجودة بمجرد نحن نعمل لها ضبط إعدادات بيظهر معنا. مثلا لو جينا لأي واحدة من الأشياء الموجودة، مثلا هذه مثلا بنجي نعملها. طبعا هذا البرنامج بنذكره طبعا نفس الفوتوشوب الكامل. مثلا لو عملنا ستوك وأوفر فلو مثلا، نقدر مثلا نعمل ستوك بشكل مؤقت الآن، بحيث إنه يعطينا الشكل، بيعطينا هذا الشكل المثلث الذي رسمناه بشكل مثلث. يعني الأشكال وكل الأشياء عملنا ستوك، معناه يعمل بالحواف فقط. طبعا معناته أن الأشياء السابقة مش بتضيع فقط، أنت بتستفيد منها للمدى البعيد. بنذكر هذا البرنامج لأنه من البرامج المهمة اللي بنستفيد منها في كل الأشياء. أيضا بيشتغل بدون إنترنت، من بنك المواقع بدون إنترنت، بيعمل نفس الفوتوشوب بكل الاحتياجات بنحتاجه ونحتاجه بشكل كبير جدا. بنذكره في عدة أشياء جدا جميلة بنتعلمها إن شاء الله، وتكون أشياء فريدة جدا. الكل إن شاء الله يتابع الدورة هذه ويشيرها ويعمل لها مشاركة. وأيضا لا تنسونا ولا ننسيكم من خالص الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.